مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ رجعنا بفيديو جديد. اليوم الفيديو بده يكون عن الاعشاب بشكل عام. طبعا لا تنسوني بلايك واشتراك وتفعيل الجرس وتعليق حلو مثلكن. فرح نبلش بالاعشاب. لشو فوائدها؟ اول شي رح ادور لكم على البابونج. طبعا البابونج كلياتكم بتعرفوه، بس الشغلات اللي بدي احكيها كمان رح يكون للمبتدئين اللي جايين على المانيا، يعني مو للكل كمان. هاد اول شي هذا بابونج عادي زورات، فيه 20 ظرف. فوقت الرشح الأولاد للكبار لكل العيلة بتصير، وكلياتكم بتعرفوا. طبعا هاي الماركة كلها بيو يعني طبيعية، وسعرها يورو 49 سنت. وهون عندكم الشمرة للكبار وللصغار بصير. هي إذا عندك مغص للكبار والصغار، وإذا عندك كولون عصبي كمان بيهدي كتير منيح. اما هاد عندكم الشاي الاخضر مع الزنجبيل والليمون، فهاد كمان كتير منيح يلي بدها تعمل ريجيم. فلا حرق الدهون والريجيم وتنزيل الوزن فكله واحد. فاشربوا هاي، سعرها يورو 69 سنت. كمان عندكم هذا الشاي الاخضر العضوي. هاد كمان الشاي الاخضر فوائدها كتير كتيرة، وهي من العناصر الغذائية، فيها فيتامينات وحمض فوليك والمغنيسيوم والبوتاسيوم، وسعره كمان نفس الشيء. كمان عندكم هذا الشاي من الأعشاب الطبيعية. هاي لنزلات البرد وتخفيف الآلام. طبعا هي من البابونج وزهرة الزيزفون، وكمان جزر عرق السوس. وكمان كاتبين هون من عمر 12 بتعطي، يعني مو أقل من عمر 12. وكمان منيحة للحمى، وإذا عندك صداع بالراس. وسعره يورو 15 سنت. أما هذا الشاي هذا لالتهاب الحلق وصعوبة البلع والحنجرة، حتى إذا عندك سعال جاف كمان، فبيهدي الحلق ومنطقة الحلق، وبيخفف تهيج من التهاب الأغشية المخاطية في الجهاز التنفسي العلوي، وكمان السعال. كمان هاد سعره يورو 15 سنت. اما هاد كمان لنزلات البرد والسعال. طبعا هو بيهدي وبيخفف السعال. طب وكمان من ازهار الليمون والزعتر واليانسون. فهي بشكل عام إذا عندك سعال جاف والتهاب بالحلق ونزلات برد وهيك شي، فهذا الشاي كمان هو شاي طبي. هدول كلهم الطبيات، وسعره يورو 15 سنت كمان. اما هذا الشاي للمعدة والامعاء، فاذا عندك انتفاخ بالبطن، اضطرابات جهاز الهضمي، فهاد مهدي. واذا عندك آلام المعدة والامعاء كمان. وهي من أزهار البابونج وأوراق النعناع وكمون. كمان سعره نفس الشيء. أما هذا الشاي هاد هو مو منوم، بس بيشبه هذا الشيء. هو بيهدي الأعصاب، فإذا عندك قلق بالليل وما بتقدري تنامي، فهو مهدئ. بيهدي من التوتر والأعصاب ومن التعب. فهو من الليمون وإكليل الجبل وعرق سوس. طبعا بيصير من عمر 12 سنة يشربوه. سعره كمان 2 يورو وشوي. اما هاد شاي الميرامية، هاد مناسب لمرض السكر اللي عنده سكر. فهي علاج التهابات الفم والحلق وانتفاخ البطن ولمشاكل جهاز الهضمي كمان. طبعا هذا الشاي الميرامية مثل ما قلت هو مناسب لمرض السكري، وهي خالية من اللاكتوز ونباتي يعني من الأعشاب. طبعا أنا ما عم لكم طريقة الاستخدام لأنه هي كتير سهلة، يعني مثل أي وقت تعملي شاي لظروفة، تحطيه بمي مغلية، بتخليه 5 دقايق، بعدين بتشربيها. وكمان هاد سعره 70 سنت. كمان رح نشوف هون في عندكم هون المتة. هاي المتة مع الكركم.
وطبعا هاي المتة مع الكركم كمان بتشربيها مثل وقت بتشربي المتة يعني. فهي بتعطي استرخاء وهي مهدئ كمان. طبعا انا ماني مجربة طعمته فما بعرف اذا طعمته شلون رح تطلع، بس المتة العادية بشربها يعني. سعرها يورو 99 سنت. وكمان في عندكم هي المتة العادية. طبعا الأغلبية بيعرفوا المتة، يعني هي بتنشرب بالمي وكمان بالحليب، وهي خالية من الجلوتين وكمان نباتي، وسعرها مو غالي يعني، سعرها يورو 99 سنت. كمان في عندكم هون شاي الكركم. هذا شاي الكركم مع القرفة والزنجبيل. طبعا هي مثل اي شاي عادي. هلا في منهم بيشربوها بالحليب، وفي منهم بالمي، او فيكي تشربيه تسويه بالمي وتضيفي عليه شوية حليب، يعني مثل القهوة بالحليب وقت بتسويها. وسعرها 2 يورو 99 سنت. طبعا هون كمان رح نشوف هاد كمان ظروفة الشاي الأخضر، فيها 25 ظرف، عليه 20% هلأ. وفي هاي المليسة، الكل كمان بيعرف المليسة. طبعا كاتبين المليسة فريش يعني التازة. وفي عندكم هون كمان الشمرة. طبعا حتى إذا عندك آلام من الدورة الشهرية كمان هي مسكن كتير منيح. وفي عندكم كمان هاي الشمرة مع اليانسون والكراوية كمان منيح يعني مسكن هو بشكل عام. هون شاي أو زورات التفاح والنعناع الفريش الأخضر كمان. هلا أكترية الألمان بيشربوها باردة، يعني بيسووها وبيبردوها وبيشربوها بالصيف، وسعرها 99 سنت. كمان هاد شاي الأعشاب، هي عشبة الميرمية مع العسل. طبعا الميرمية كمان بتعتبر عشبة مهدئة، سعرها 99 سنت كمان. طبعا في هون كل شي نفس اللي حكيتهم، بس بيجوا مو بظروفة، هدول بيجوا فرط مثل هيك يعني اليانسون مع شمرة، بس هذا بيجي هيك فرط يعني. كمان في هون البابونج فرط مثل ما قلت، يعني مو بظروفه. اما هاي بتجي خلطة اعشاب مثل الشمرة، الليمون، القريص، بابونج، ميرمية، نعناع، كله مختلط مع بعض. وفي هاد الشاي مشان تنامي وانتي مرتاحة، فهو بيهدي الاعصاب. كمان في هيك كل الانواع. كمان في صبايا كتير سألوني عن الحليب او الطحين تكون من دون لاكتوزا او الجلوتين. طبعا هدول بيسووا وجع بطن عند الاطفال، فانا ابني كمان صار عنده وجع بطن، فاخذته عند دكتور قال لي لازم ما تعطي الشيء اللي فيه اللاكتوز والجلوتين. فمثل هون المعكرونة، هون كاتبين لكم انه اللاكتوز فغاي والجلوتين فغاي وهو فيجان. كمان في هذا النوع كمان نفس الشيء، ما فيه لا جلوتين ولا لاكتوز. وفي هذا نفس الشيء. كمان هذا المعكرونة اللون بني بتصير للي بدها تعمل دايت او ريجيم. وفي عندكم هذا التوست كمان هو يلي عم بيعملوا دايت، كمان هو من دون لاكتوز ومن دون الجلوتين. هاد شغلات الدايت كمان يعني عشان ما يصير وجع بطن، لانه حتى الحليب فيه في انواع فيه اللاكتوز وفي انواع لا ما فيها. في هذا الخبز كمان نفس الشيء من دون لاكتوز والجلوتين. طبعا هي خبز ألمان يسمونه يعني.
في عندكم هذا طحين اللوز. الطحين اللوز هاد كمان من دون اللاكتوزا ومن دون الجلوتين، فإذا فيكم تعملوه حلو أو خبز أو شيء. هذا الطحين الأسمر اللي بتصير اللي بيعملوا دايت، فهاد كمان من دون لاكتوزا، كاتبينكم هون ما فيه لا لاكتوز ولا جلوتين. كمان هذا الطحين الأسمر كمان هو صحي. اما هاد صبايا هاد مو كاتبين عليه انه هو فيه لاكتوز وجلوتين، ما بيصير يعني اللي عنده وجع بطن وهيك شيء وحساسية من هذا الشيء. في عندكم هون هذا الشوكو كمان اللي مثل موسلي بيحطوه مع الحليب، فهاد كمان اللاكتوز والجلوتين فراي. حتى هون عندكم الحليب كمان من دون لاكتوزا وجلوتين، فرح اخذ لابني كمان لانه هو عنده حساسية من هذا الشيء. في هاد كمان حليب جوز الهند كمان ما فيه لاكتوز وجلوتين. ذاتا اي منتج بيكون مكتوب لكم انه فيه او ما فيه، يعني بيبين عندكم. في عندكم هذا هو مو حليب ولا مية الرز، يعني بيجي هيك سائل بس هو من الرز يعني. كمان حتى الخميرة والفانيليا لازم اللي عنده حساسية من اللاكتوز والجلوتين. في عندكم هدول الفانيليا، الخمير، البيكنج باودر، كله يعني مكتوب عليه. في عندكم هون كريمة الجوز الهند، طبعا هو صاير لونه بني لانه مع الكاكاو، يعني مخلوط معه الكاكاو، وهو فيجان كمان، وسعره 2 يورو، وطبعا هو من دون لاكتوزا. وفي عندكم هون الشوكولا العادي كمان من دون لاكتوزا، هو بيو. وكمان في عندكم هون كريمة البندق مع الكاكاو. وكمان صبايا هون، كمان صبايا في عندكم هون هذا السكر، هاد اللي بدها تعمل ريجيم، فهاد خالي من السعرات الحرارية، وكمان من دون جلوتين ولاكتوزا. كمان في عندكم هون جوز الهند، هاد جوز الهند المبشور، طبعا فيكم تستخدموه للحلويات وهيك شغلات. كمان هاد صبايا بذور الكتان كتير منيح للريجيم، فهاد إذا جعتي بالليل حطيه فوق اللبن وعصرة ليمون وكلي، ما بتحسي بالجوع، كتير منيح. أنا كمان أحيانا باكله، وطيب كمان، وسعره يورو 89. وفي هاد بيجي مطحون، بس أنا بنصح الحب أحسن، فطعمته كتير طيبة. كمان في عندكم هون زبدة الفول السوداني العضوي، هذا محمص بنسبة 100%، طبعا هو نباتي كمان، سعره 2 يورو 49 سنت. اما هاي نفس الشي، بس هاي بتجي كريمة فول السوداني المقرمش ومحمص طبعا. وهي كمان زبدة الكاجو، هي كمان مصنوعة من الكاجو 100%، طبعا هي بتصير لكتير شغلات، حلويات ومخبوزات وهيك. وهي زبدة البندق كمان، هي خالية من اللاكتوز وهيك شي، المواد ضارة ونباتية، وسعرها 5 يورو 99 سنت. في عندكم هون الطحينة العادية، طحينة السمسم يعني، طبعا بمحلات العربية والتركية كمان موجودة، وهون سعرها 3 يورو 59، شوي غالية، طبعا محلات تانية بتكون أرخص. وهيك صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم، ولا تنسوني بلايك وإعجاب وتفعيل الجرس وتعليق حلو مثلكم.